वेरी गुड अगे भी देखी पीछे पानी आ गया Completion over your head. Park the base along your waist and fasten them securely. Do not inflate the life jacket inside the aircraft. Once you're outside the aircraft, inflate the life jacket. Wait when they clear tunnel. If the life jacket fails, they inflate. Seated, we're about to land. Please remain seated. وواحد وعشرين دقيقة حسب التوقيت المحلي. حصل على سلامتكم وسلامة الآخرين من حولكم تنزل مخارج الاثنين مقاعدكم وإلقاء أحزمتكم مربوطة إلى حين وقف الطائرة كليا وإطفاء إشارة أحزمة المقاعد. يدل الانتباه على مدح الحزام العربية وذلك لاحتمال تحرك نفسها خلال الرحلة مما يؤدي إلى وقوعها والتسبب في إصابة لا قدر الله. وحين تغادر الطائرة يجب أن تتلافى جميع أغراضكم الشخصية خصوصا وزنكم وتحريكها وجمالات سفركم. ويمكنكم بأن التدخين داخل منظرك الممنوع باستثناء المناطق المخصصة للتدخين. يمكنكم أن تستخدم هواتف متحركة शशनी का ना 150 ग्राम एक ही हो रहा है।